فئة ما شاء الله كيما الناس العاديين، يعني ماهيش غير ايمن اللي كان عندنا، كانت عندنا مروه مازالت عندنا، كاين جينا مريم، كاين بزاف من هذه الفئة يجونا نشوفهم ناس عاديين خلاص، très intelligents، يحبوا النظافة، يتولهوا لكلش، خدمتهم الاتقان، surtout الاتقان، يتقنوا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول شيء ماني أخدم هنا، هنا في ديرة كواسو تبا مطاش. صباح جي 7 وكمل أتا ساعتين. ضرب ذاك عياش وضرب السلة ونجيبهم حلوت خدمين وصاف يعجبوني يخدموا وقت خدمة وقت الاستراحة تهاك وقت خدا روح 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 جيب خدا.